السلام عليكم، بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. بالنسبة للسؤال بتاع إخواننا، يحصل إيه لو الورنيش أخد مصلب زيادة أو مصلب أقل من النسبة المطلوبة؟ ورنيش العربيات احنا عارفين، أو الدهان عامة يعني. إن شاء الله اللي هنتكلم فيه يعني ده مجمل، يعني دعم فني اتعاملنا معاه، مش شرط شركة معينة. يعني ممكن يمشي مع سيستم، سيكنز، جلازوريت، كابسي، ار ام، مش عارف ايه. الاماكن دي يعني الحمد لله معانا الناس على القناة اشتغلت بالانظمة دي، فاللي هنقوله ده ان شاء الله يعني ايه، يعني مختصر لدورات طلعت في الاماكن دي او معلومات اتعرفت من الشركات دي. المصلب لو زاد، يعني ممكن هنتكلم هنقول ان شاء الله ممكن يمشي على شركه وشركه لا. ممكن انت تروح للدعم الفني يقول لك لا، الكلام دون ما احنا المصلب لو زاد عندنا الماده تبوظ، او لو قل مش هتنشف. لكن بشكل عام الكلام اللي اخدناه يعني المصلب لو قليل بنسبة بسيطة، الخامة هتاخد وقت عبال ما تنشف، هتاخد وقت أطول. الطبيعي مثلا في الورنيش لتر الورنيش بياخد نصه مصلب، تمام كده، وتقريبا 10% تنر. الخفة دي على معظم شركات الورنيشات، يعني اللي في العالم بيكون 2 ل1 او 150 10، يعني اللتر بياخد نصه مصلب. ادام اخد النص بتاعه مصلب وال10% تنر، او ما اخدش التنر حسب النشرة الفنية للمنتج، انت بالشكل ده بتوصل للمعة الصح، الصلابة الصح، العمر الافتراضي للمادة صح، استمرارية الدهان على جسم العربية صح. تمام كده. طيب التنر اللي هو المذيب ده لو زاد او قل، يعني هو طبعا مش صح، ولكن خطورته يعني مش زي المصلب. يعني المصلب لو ما ضفناش تنر مثلا وضفنا المصلب، الدهان هينشف على العربية. ممكن التنر يقلل الالتصاق او الادهيشن، او ما يعملش عملية انسيابية الدهان على جسم السيارة في الخربشة بشكل سليم او ولكن اهميته مش هتكون زي عنصر المصلب او الهاردنر الخاص بالورنيش. المصلب هو ده اللي بيخلي الورنيش نفسه ينشف، المصلب هو اللي بيخلي الورنيش ينشف. طيب لو زودنا المصلب اللي هيحصل ايه؟ والكلام ده بنقول ممكن يمشي على شركة وشركة لا. اللي هيحصل ان الورنيش طبعا مش هيكون بكامل كفاءته زي لو اتخف صح، ولكن هينشف. لو المصلب زيادة الورنيش هينشف، تمام كده، هينشف، مش هينشف، لا هو هينشف. وبعد ما هيجف هتلاقي فيه زي بعد ما ينشف بقى زي تلزيق، تيجي تعمل كده تلاقيه ملزق، مش بيبصم، ملزق. لو المصلب بقى قليل بيعمل عملية تبصيم، تيجي تعمل كده تلاقي صباعك ايه بيعلم كده، بيبصم، بيعمل عملية تبصيم. ليه؟ المصلب بتاعه قليل، محتاج لسه فترة أطول عشان ينشف، ومش هينشف زي الستاندر اللي هو المصلب بشكل صحيح. يعني في جميع الأحوال هنا ممكن الشركة تكون عاملة كيمياء، لو المصلب زاد ممكن يحصل خلل وما ينشفش، ولكن بشكل عام لا، هو هينشف. وهنا ده لو شوية قليلين، يعني ما كنش جاب اللتر مثلا الورنيش وديهم 3 4 لتر مصلب، ما كده مش هينشف ازاي؟ ده هو اصلا بقى مصلب يعني، وهم اللي عشان ينشف لازم الاثنين يجوا على بعض. بخلاف بقى ان المصلب مادة بتنشف لوحدها، يعني انت لو جبت علبة مصلب وعريتها هتنشف لوحدها بدون ما تضيف لها
الورنيش. فمش نجيب نخلي الدهان بقى عباره عن مصلب ونقول ان هو كده بقى ورنيش او حاجه، لا ده انت خليت كميه المصلب اكتر من الورنيش. احنا بنتكلم في كميه ايه مسموحه، زياده شويه صغيرين او اقل شويه صغيرين، يعني الربع مثلا، يعني حاجه اجتهاديه نقول الربع، ولو اقل هيحصل عمليه تبصيم مش هينشف. ممكن ما ينشفش حسب بقى كميه الخامه، ممكن ما ينشفش ويفضل يبصم على طول لو الكميه قليله جامد. لو قليله شويه هيقعد يبصم كده حاجات بسيطه، ولكن هتنشف يعني مع الوقت هتنشف، ولكن مش هتكون زي الستاندر. انما التلزيقه اللي حصلت بسبب المصلب الزياده دون، انت هتيجي عادي تاني يوم او تالت يوم هتلاقي التلزيقه دي نتيجه ان المصلب الورنيش اللي تحت خد كفايته من المصلب، والمصلب الزياده طلع على الوش. تمام كده. ده كلام اتقال لنا في انظمه دهانات سيارات او دورات او دعم فني يعني. فانت بتصنفر التلزيقه اللي بتكون عندي وتلمعها، هتلاقي الامور ان شاء الله تمام يعني. بس كده، اللي عنده اي اضافه يسيب لاخواته في التعليقات. يا رب يكون الفيديو سهل ومفيد. بنحاول بس يا رجاله ننقل لكم الكلام زي ما اتقال لنا، احنا مش بنجيب حاجه من جيبنا يعني او حاجه. فناس كتيره شغاله معانا على القناه، الله يبارك لها. ما تنسوناش في الدعاء، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.